اول حاجه احنا بنحط الملابس وبنسيب قبضه ايد بصباع فاضيه من سقف الحله للملابس، لازم ما نملاش الحله على اخر غسيل. بالنسبه للمجفف، لو هنشتغل المجفف هنشغل المجفف مع الغسيل او هنشغل المجفف لوحده، لازم يبقى نص الحله من الاول، ما ينفعش نحط كميه كامله على المجفف. هنا بنحط المسحوق من نص كوبايه لكوبايه الا ربع. هنا بنحط الدوني واضافات الشطف لحد كلمه ماكس قبل الخط. هنا بنحط مسحوق اضافي هنتكلم عنه دلوقتي مع الاوبشن اللي الدرج نفسه بيطلع بيتنضف ويتغسل، وممكن نشيل القطعه دي من هنا، بنشيلها ونرفعها تتغسل وبعد كده ترجع مكانها تاني. بشغل باور، بشوف نوع الملابس اللي انا حاططها جوه الغساله، وببدا ان انا اختار البرنامج المناسب للغساله. لكل برنامج من دول انا بختار البرنامج هيحدد لي نظام الغسيل ونظام الشطف ونظام العصر ونظام الحراره. يعني هو كل برنامج هنا بيحدد لي درجه الحراره وقوه العصر، وكل حاجه بالنسبه للاوبشن بتتحدد لي هنا لوحدها. انا اخدت برنامج القطن مثلا، برنامج القطن هنا بيقول لي الوش على النورمال، يعني هيشتغل في الطبيعي بتاعه اللي هو العادي، اللي هو الملابس ما فيهاش نسبه سخ عاليه قوي. لو انا عايز اعدل فيه بقى عندي اوبشن كامل هنا ممكن اعدل فيه. اول حاجه لايت لو الهدوم بتاعتي ما فيهاش نسبه سخ عالي ومش محتاجه وقت طويل للتنظيف او خايف على الخامه، فبيقلل لي في قوه الغسيل او اندفاع الحله. نورمال ده الطبيعي اللي احنا هنمشي عليه. هافي لو احنا عندنا ملابس فيها بقع صعبه، ده بيزود لي دوران واحتكاك الملابس في بعض علشان تنضف اكتر. بري ووش لو احنا عندنا ملابس فيها نسبه اتربه واتساخ عالي، يعني الجو بيمطر وهدومي بقت محمله بالاتربه والاتساخات، او عندي ملابس اطفال مثلا فالهدوم بتاعتهم بتبقى فيها نسبه سخ زياده عن اللازم. بنحط المسحوق بتاعنا العادي اللي هو من نص كوبايه او كوبايه الا ربع، وبنحط هنا معلقتين كمان من نفس المسحوق مع البري ووش هنا وبشغل. اول حاجه بتحصل هي الغساله بتاخد شويه المسحوق الصغيرين اللي هم معلقتين، بتغسل بيهم لمده 10 دقايق. بعد كده بتطرد الميه اللي فيها نسبه ساخ وترجع تاخد ميه تاني بالمسحوق اللي هنا، وبتغسل بميه نظيفه الدوره بتاعتها كامله. لو احنا عايزين نعمل سك بنطلع بنعمل سك نقع كده، يبقى الملابس فيها نسبه ساخ عاليه جدا وبقع صعبه، في نفس الوقت هي بتاخد لي وقت بتعمل فيه عمليه نقع، بعد كده بتخش تغسل تشطف تعصر. بالنسبه للشطف هو مديني شطفتين، يعني مثلا هو كده اداني هنا على القطن شطفتين، اداني على برنامج الملابس الحساسه 3 شطفات. انا اخدت دلوقتي ال3 شطفات، انا عايز اعدل فيها بعدل معايا لحد 5 شطفات، من شطفه ل5 شطفات. يبقى انا كده الشطف بيديني حسب البرنامج، بيقول لي شطفتين مثلا 3 شطفات ايا كان عدد الشطفات. انا اللي بعدل لو انا عايز اعدل، مش محتاج اعدل خلاص. كل ما بعدل او كل ما بزود شطفه كل ما بيطلع لي الملابس بدون ريحه مسحوق خالص وصحيه اكتر. بالنسبه للسبين عندي 5 مستويات. اول حاجه اكسترا لو، لو الخامات خفيفه ومش هتتحمل قوه العصر ننزل على اكسترا لو ده للملابس العاديه، الاقطان العاديه، التيشيرتات والحاجات العاديه. نورم ميديان تمام، ده للملابس زي الجنسات والاقطان التقيله شويه. بعد كده هاي لو احنا عندنا فوط وبشاكير. طب لو حطينا بطانيه او كبرته اكسترا هاي. يبقى احنا كده عندنا 5 مستويات من اقل مستوى لاعلى مستوى بالنسبه للخامات. بالنسبه لدرجه الحراره انا بحدد درجه الحراره المناسبه للملابس. ما ينفعش ان انا اجي على القطن مثلا وتلاقيه مديني 40 مثلا وانا حاطط مثلا تيشيرت خفيف جدا ما يتحملش ال 40، فبعدل بنزل مثلا ميه بارده كولد، بعد كده في 30 40 60، يبقى انا بختار درجه الحراره المناسبه للملابس. بالنسبه للاوبشن اللي هنا واللي هنا، اول حاجه فوق هنا في حاجه اسمها تيربو ووش. تيربو ووش ده هو بيشتغل هنا مع القطن، ده اندفاع الحله او قوه اندفاع الحله، ده للخامات التقيله، يعني الاقطان التقيله اللي محتاجه احتكاك قوي جدا، فتلاقي دوران الحله زياده عن اللازم. يعني بمعنى اصح هتلاقي الحله بدل في الطبيعي بدل ما هي في الطبيعي بتلف 3 ثواني، لا هي بتلف 9 ثواني، تلاقي دوران سريع جدا، فبيحصل احتكاك الملابس تنضف اكتر. طب لو انا عندي تيشيرت خفيف انا مش محتاج التيربو ووش، فانا ممكن افصله. لو انا جيت على اي برنامج تاني هو مش منور وعايز اشغله بشغله. نيجي على الستيم، لو انا عايز اشغل ستيم البخار، هو البخار بيشتغل مع البرامج اللي هي ستيم سايكل اللي عليها خط احمر. لو انا دوست على الستيم كده هو شغال معايا. الستيم ده معناه ان هو هيعمل لي ترطيب للخامه، وفي نفس الوقت هيخترق الانسجه يفتت سخات، وفي نفس الوقت بيعمل عمليه تعقيم من خلال التكثيف جوه الحله في الفراغات.
بعد كده ريموت ستارت ده مش هنتكلم عنه، هنتكلم عنه بعد شويه. بعد كده الزرار الديلي اند لو انا عايز اجل التشغيل. لو انا حبيت اجل التشغيل انا هاجله ليه؟ هاجله علشان خاطر انا احيانا بشغل الغساله وبخرج اروح مشوار او اروح شغل، برجع اخر اليوم اجي اطلع الغسيل من جوه الغساله بلاقي ريحته مش حلوه، فانا ممكن اروح متحكم في التشغيل نفسه. بقول للغساله دلوقتي انا هرجع هنا البيت بعد 8 ساعات بعد ما اخترت الاوبشن بتاعي وكل حاجه. بدوس تشغيل، دلوقتي الغسيل جوه الغساله والمسحوق موجود، وانا اخترت البرنامج ودوست على ديلي اند ودوست تشغيل. هسيب الغساله واروح شغلي او اروح مشواري، وهرجع بعد 8 ساعات هتلاقي الغساله لسه مخلصه. طب هي هتخلص ازاي؟ هي دلوقتي لو البرنامج مدته ساعتين هتلاقي الغساله خلاص مش مشكله، عادي هنكمل عادي. لو البرنامج مدته ساعتين بعد 6 ساعات، بعد 6 ساعات الغساله هتشتغل لوحدها الساعتين بتوعها، يبقى هتخلص على 8 ساعات. الاد ايتم ده اضافه قطعه، هو حتى حاطط لي بلس، عامل لي علامه بلس وحاطط لي تيشيرت، رسمه تيشيرت، معناها ان انا لو عايز اضيف قطعه، انا اخترت البرنامج مثلا ودوست تشغيل، الغساله دلوقتي هتعمل المعاينه بتاعتها، وبعد ما بتعمل المعاينه بيبدا الزرار ده ينور وهي الغساله شغاله. انا نسيت قطعه عايز احطها بس الغساله ملت ميه، فلو انا دوست بوز او فصلت الغساله مش هتفتح، اللوك ده مش هيفتح معايا، الباب نص وجر. لكن لو دوست على الاد ايتم ده الغساله اوتوماتيك بتفتح لي اللوك، بس هتفتح لي اللوك امتى؟ ممكن تاخد دقيقتين 3 4 5، هي بتعمل عمليه انخفاض لمستوى الميه وانخفاض لدرجه الحراره، بعد كده تفتح اللوك. هي عشان فاضيه فتحت بسرعه دلوقتي. بعد كده نيجي عند المجفف. المجفف عندنا طريقتين للتشغيل ليه. اول طريقه منه ان انا ممكن اختار تايم، وانا ما برجحش ده. التايم انا ما اعرفش، انا هختار ساعه. التيشيرت لو ناشف وانا حطيت التيشيرت عشان يتجفف هي هتجففه، حتى لو ناشف هتفضل تحقق الساعه، يبقى كده التيشيرت باظ. لكن انا لما اجي اتحكم في الدراير، عايز اتحكم في الدراير اللي هيطلع لي الملابس متجففه تماما، بدخل على اكسترا دراي، ده كده بيطلع لي الملابس على التخزين. طيب النورمال لو انا عايز اطلع الهدوم تتكوي هو بيطلعها لي منديه شويه، يعني ممكن نهويها او نكويها. لحد هنا كده بالنسبه للمجفف كده خلاص. عايزين نخش بعد كده على البرامج. البرامج هنا اول حاجه القطن الابيض، بعد كده عنايه بالبقع، بعد كده عنايه بملابس الاطفال، بعد كده غسيل معقم، ده بيطلع لي ملابس معقمه بيشتغل معايا بدرجه حراره عاليه 95، وفي نفس الوقت لو عايز اشغل البخار ممكن اشغل البخار. الارج كير عنايه صحيه. بعد كده تنظيف الحوض ده بنيجي عليه كل 15 يوم، طالما التشغيل بتاعي يومي كل 15 يوم بدوس تشغيل واسيب الغساله بعد ما تسحب ميه، افتح الدرج افضي ازازه خل واقفل واسيبها مع نفسها بتغسل كل محتوياتها من الرواسب المسحوق. داونلود سايكل ده بيشغل لي الغساله عباره عن شطف وعصر، يعني هتشطف وتعصر مش هتغسل. بعد كده ده شطف وعصر بس في حاجه بالنسبه للداونلود ده، هو ده برنامج انا ممكن احمل عليه شطف وعصر، ممكن احمل عليه اي برنامج انا عايزه، ده غير الشطف والعصر. يعني لو عايز اخليه شطف وعصر برضه هخليه شطف وعصر من خلال الابلكيشن اللي احنا لسه هنتكلم عنه دلوقتي. الشطف والعصر ده كده يبقى انا هشطف واعصر لاغي الغسيل اصلا. بعد كده سبيد ده غسيل سريع، ده الحاجات اللي احنا مثلا ما ينفعش نسبه السخ عليه. بعد كده اللحاف، بعد كده سبورتس وير ملابس رياضيه، بعد كده الملابس الحساسه ده للحراير والشوفونات. بعد كل غسله المفروض ان انا انشف الجوان ده من الميه، يعني انا اخدت غسيل دلوقتي غسلت وطلعت الهدوم بتاعتي، اروح فاتح الجوان هنا لو في عمله دبوس اي حاجه لازم اشيلها عشان ما تعورنيش، في نفس الوقت انشف الجوان ده عشان ما يعملش ريحه كريهه فيما بعد. وبعد كل دوره خل احنا بنعملها المفروض ان احنا هنفتح الفلتر ده، هنلاقي خرطوم تحت. طبعا احنا عندنا غساله تحت فهم مش عايزين ميه تنزل على البورده، هنطلع الخرطوم وهنجيب كوبايه. انا دلوقتي هعتبر ان انا كان معايا كوبايه في ايديا وهفتح الطبه دي، الميه هتنزل زي ما احنا شايفين كده، تمام. هنزل الميه في كوبايه وبعد كده هطبب، احاول احط فوطه هنا ولا حاجه عشان لو في شويه ميه صغيرين نزلوا ولا حاجه. خلاص ده هيرجع مكانه.
وبعد كده هفك الفلتر ده على ناحيه الشمال، يطلع معانا لو في عمله، دبابيس، اي حاجه بننساها في الملابس بتطلع جوه الشبكه اللي في الفلتر. بس طبعا لازم نفتش الملابس كويس. لو انا عايز استخدم المجفف لوحده، هبدا ان انا احط نص الكميه، ولازم تكون الكميه مناسبه لبعض. يعني ما ينفعش ان انا احط تيشيرتات مع فوطه مثلا، هتلاقي الفوطه عبال ما تنشف يكون التيشيرت نشف وباظ كمان. بنحط نص الحله، وببدا ان انا ادوس باور. عندي مش لازم اجي جنب البكره دي، مش هاجي جنبها اصلا، هدوس هنا اكسترا دراي، ده كده هيعمل لي تجفيف مباشر. هتعصر الاول وبعد كده هتجفف. طب لو انا عاصر اصلا الهدوم بتاعتي معصوره، مش عايز اهلكها بالنسبه للعصر، بروح دايس على السبين كده، انا لغيت العصر. كده الغساله هتعمل معاينه وبعد كده تبدا تقوم بعمليه التجفيف. تمام. بس ما ينفعش الغي العصر ويكون الهدوم مبلوله، لازم تكون معصوره في الغساله الاول. لو احنا عايزين نستخدم نورمال بنستخدم نورمال برضو نفس الكلام، بروح جاي لاغي السبين لو الهدوم بتاعتي معصوره. تمام. بالنسبه للغساله اللي تحت، هي عباره عن غساله عاملينها علشان ما تاخدش كميات كبيره، هي عاملينها للقطع الصغيره، وفيها هنا فلتر بيطلع يتنضف ويرجع تاني مكانه. الكلام ده بعد كل غسله لازم يتنضف، ما ينفعش يتساب. بنحط القطع بتاعتنا وبنقفل. عايزين نحط من هنا المسحوق بتاعنا، بنحط المسحوق لو احنا هنحط مسحوق سايل. تمام. لو احنا هنحط مسحوق باودر ممكن نرشه من فوق عادي، مفيش مشكله. لو عايزين نحط داوني بنحط الداوني من الفتحه دي. بالنسبه للاوبشن بتاعنا، بندوس باور وبنختار نوع البرنامج اللي احنا عايزينه. عندنا برامج، في هاند ووش، في غسيل يدوي، في شطف وعصر بس لو عايزين، في دوران فقط اللي هو عصر بس، في تنزيل الدورات ده بينزل من على الابلكيشن. في هنا متسخ خفيف، يعني هدوم ما فيهاش نسبه استساخ خفيفه، ما فيهاش نسبه استساخ عاليه. في ملابس داخليه، في ملابس داخليه للنساء، في عنايه بملابس الاطفال. ده برضو كل ده ملابس يعتبر داخليه وقطع صغيره، عندي 3 4 قطع ولا حاجه. بعد كده عايز ازود شطف، بروح دايس على رينس بلس، ده كده بيزود لي شطفه 2 3، بشوف عدد الشطفات بحدده وبعد كده خلاص بسيبها. اخر حاجه بروح دايس تشغيل. لازم اكون قافل الباب عشان تشتغل معايا. لو الباب مفتوح مش هتشتغل، مش هتقبل تشغيل اصلا. لازم يظهر لي ايرور ان فيها مشكله. ميه بارده. لا، دي بتشتغل بميه بارده، بتشتغل بميه بارده علشان دي بتشتغل على الملابس الداخليه والقطع الصغيره اصلا. بعد كده هي ليها دوره تنظيف الحوض برضو بالخل. بندوس باور وبنيجي على تيوب كلين وبندوس تشغيل. قبل ما بنعمل ده كله احنا المفروض ان احنا بنفضي نص ازازه خل او كوبايه خل، وبعد كده بنقفل وبندوس تشغيل. كده بنعمل لها دوره تنظيف الحوض بالخل.